عقعودة. يا سلام يا ابو حمدان، وجودي معاك تشريف بس. الله يخليك. حضور المعرض عادي، لكن وجودك معايا تشريف على الراس والله. شوف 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 عسل. يا سلام يا سلام، يعني حاجة بتفتح النفس. يا سلام، وجودي مع ابو حمدان والله تشريف. عامل ابو حمدان تشريف، بس عامل زي العروسة. يا دي العروسة يا عم، العيال هيسمعوا الفيديو ده. ما شاء الله ما شاء الله، شوف المحل كيف. الله يحفظك يا يعني شيء مشرف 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 مشرف. نسأل الله التوفيق للجميع النحالين، وبالرباع أخ وصديق، ومن النحالين اللي لهم وزن وثقل في تربية النحل وإنتاج العسل. كذلك الحاج حودة من كبار الخبراء. الله يخليك يا ابو حمدان، المعلم بتاعنا. الله يحفظك يا ابو حمدان، يديك الصحة والعافية. الله يحفظك يا ابو حمدان. الله يحييك والله يا ربع، سلموا. الله يسلمك. وتقبل.